عليكم السلام. هذه الحلقة رقم 620. الحلقة السابقة في برنامجكم العظيم القرآن تحدثنا عن لمحات عن مالك. هذه الحلقة لمحات عن موطأ مالك. يعني هاتان الحلقتان مقدمة لكلام سيأتي فيما بعد وحلقات سيأتي فيما بعد فيما قاله مالك في الصلاة إلى آخره. موطأ مالك كتاب خطير جدا، وأول كتاب رائد في الطعن في الإسلام. وإحنا على فكرة لنا كتاب منشور عن هرس مالك في الموطأ موجود في موقع، وإحنا بناخد من هذا الكتاب المنشور في موقعنا بعض حاجات نتكلم فيها هنا. فأولا مالك قلما يستشهد بالقرآن، وأغلب أحاديثه يعني عن التابعين، عن الناس أهل المدينة، إن هو كان بيعتبر أهل المدينة مصدر للتشريع. اللي بيعمله أهل المدينة يبقى هو ده الإسلام، اللي مش بيعملوه يبقى ده إزنوت إسلام مش الإسلام. فعشان كده بقى هو بينقل بقى عن التابعين وعن الصحابة، الصحابة الصغيرين اللي كانوا ابن عمر وابن عباس، اللي كانوا عيال صغيرة لما النبي مات. هو الهلس بتاعه ضيع الصلاة، وما قاله هجصا في الصلاة أصبح متواترا تواترا شيطانيا بعده. وبرضه له هجس في التشريع في غير الصلاة، وله هجس بقى، ودي حاجة صعبة جدا، في إن هو الذي يعني أول واحد عمل قدسية للمدينة، وإن ما حدش يخش المدينة ولابس كوتشي أو جزم أو حذاء يمشي حافي، وهو اللي عمل المدينة حرم. طبعا ده كله بقى حديث ضالة، وكان ده طبعا كله بيعتبر رد فعل لما حدث للمدينة في العصر الأموي، حين في موقعة الحرة أو الحرة، حين اقتحم الأمويون المدينة واستحلوا نساءها وإلى آخره. وحين طبعا يعني انصرفت الأضواء عن المدينة، كانت قبل كده في عهد النبي وفي عهد أبو بكر وعمر وعثمان هي الحاضرة أو هي العاصمة. بعد كده انتقلت الأضواء إلى عواصم أخرى، إلى الكوفة ثم إلى دمشق ثم إلى يعني بعد كده القاهرة وإلى آخره. فتعبيرا بقى عن هذا الأستاذ مالك وأهل المدينة بيعتبروا أن المالك بيعتبر أن أهل المدينة هم مصدر التشريع، وأن المدينة حرم، وأن المسجد بتاع المدينة ده مسجد تشد له الرحال، وان القبر، ان هناك قبر بقى، القبر ده بقى من لم يحج ولم يزره فقد جفى النبي. ده مالك هو اول في الموطأ، هو اول ما ابتدى هذا الهجس. في حاجه هجس تاني مؤلم جدا، ان الاستاذ مالك هو اول واحد قال بموضوع الرجم، وموضوع الرجم لغايه دلوقتي سائد، ومعظم المرجومين من النساء، لان طبعا الدين بتاع السنه والتشيع دين ذكوري، فالمرأة هي اللي بترجم، الراجل ممكن ينفذ لكن المرأة لا، لازم ترجم. أول واحد قال موضوع الرجم هو مالك عليه لعنة الله، لأن شو بقى تخيل الرجم بقى والجريمة التي تحدث ولغاية الآن تحدث. ومالك لما اخترع حديث الرجم ليس فقط يعني طعن في تشريع الله سبحانه وتعالى وهو محدد في القرآن الكريم، واحنا لنا طبعا بالمناسبة لنا بحث عن نفي الرجم، وكنا نشرناه في مجلة القاهرة في مصر في التسعينيات، وأعدنا نشره على موقعنا. الأخ مالك لم يطعن في تشريع ربنا عز جل وعلا الموجود عن موضوع عقوبة الزاني والزانية، وإنما طعن في القرآن نفسه. الحديث بيقول إيه؟
في موطأ أخبرنا مالك حدثنا يحيى بن سعيد وسمع سعيد بن المسيب يقول لما صدر عمر بن الخطاب من منى إلى آخره يعني. وبعدين بعد كده قال لك لا يعني اوعوا تغفلوا عن آية الرجم، الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجمهما البتة، مش عارف إيه إلى آخره. المهم عندنا إن هو بيقول إن سعيد بن المسيب هو اللي روى الحديث ده عن عمر بن الخطاب. الحديث ده معناه ان الاخ سعيد بن المسيب كان حاضر وقت ان كان عمر بيحج او راح هنا وهنا وهنا. سعيد بن المسيب ولد قبل مقتل عمر بن الخطاب بسنتين، يعني كان عيل صغير، ازاي هيروي عنه؟ وبعدين بقى لا تغفلون عن آية الرجم الشيخ والشيخة إذا زانيا، يعني ده طعن في القرآن الكريم، إن ربنا سبحانه وتعالى يقول إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فإزاي؟ لكن الأستاذ مالك حين كان يروي هذه الأحاديث كان يحرص على أن الناس تأخذها بمأخذ، يعني تستمسك بها. فيقول لك الرواية تقول لك إيه، يقول لك ان اي واحد يقول له يعني حين يروي الاحاديث زي ما قلنا قبل كده ويتكلم يقول لك يعني اغضض صوتك، لان يا ربنا بيقول يا ربنا ترفعوا صوتكم فوق صوت النبي. وفي روايه بتقول ايه، كان نقش خاتمي حسبي الله ونعم الوكيل، فقالوا لما ناقشت هذا فقال سمعت الله يقول عقب هذه الايه فانقلبوا بنعمه من الله وفضل لم يمسسهم سوء. وكان إذا دخل بيته فأدخل رجله فيقول ما شاء الله، ويقول سمعت الله يقول ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله. يعني الأستاذ مالك بيضفي على أكاذيبه وحيا إلهيا، إنه بيسمع ربنا بيقول كذا بيقول كذا. المهم عندنا مش مالك بقى، المهم عندنا الموطأ دلوقتي. أولا نقول بعض حقائق عن موضوع الموطأ. أول حاجة إن موطأ إن رواه مالك لتلاميذه، يعني مالك ما كتبش الموطأ بقلمه وبإيده، ده كان قاعد بيروي بيحكي، وبيحكي الروايات كلها من دماغه ولا ينقل من كتاب سابق أو كتب سابقة. وبالتالي كيف يمكنه بالذاكرة تجميع أكثر من 1000 إسناد مختلف. يقول لك روى فلان عن فلان عن فلان عن فلان وده حديث، روى فلان عن فلان وده حديث. إزاي يجيب من دماغه أسانيد ل1000 حديث من دماغه؟ وبعدين يعني إزاي يضبط هذا؟ كيف يمكن لذاكرة بشرية أن تحفظ كل هذه العنعنات، روى فلان عن فلان عن فلان عن فلان؟ وبعدين المشكلة أنه كان بيتكلم عن رواه ماتوا، يعني الجماعة اللي هو بيتكلم عنه فلان عن فلان عن فلان دول ماتوا. ما كانش معاه تسجيل من ايام، وراح بقى سافر عبر الزمن وسمع من النبي، وبعدين سمع من الصحابه، وبعدين سمع من التابعين، وبعدين سمع من تابعين التابعين، وقالوا ما اتفضلوا انا ده التسجيل معاه. لا، لو قاعد من دماغه عمال بيكر وبرن. يعني يروي عن اناس ماتوا لم يعلموا شيئا عن مالك ولا على يعني عن ما اسنده اليهم مالك. وبعدين مالك انه جمع الموطأ في 40 عاما، كان يقعد 9000 حديث، ثم كل سنه كان يقعد يعني ايه ينتقي منه حتى رجع الى 700. وبعدين مع كده ان اشهر نسختين للموطأ في كل من يوجد اكثر من 1000 حديث. يعني موطأ روايه يحيى ابن يحيى فيه 1861، والموطأ بتاع ابن حسن الشيباني محمد بن حسن الشيباني فيه 1008 حديث. احنا الحقيقة التانية هنا في كذب الموطأ، ان الموطأ ليه اكتر من 20 واحد كتبوه، وكل واحد يقول لك انا اللي سمعت من مالك. وكل الاحاديث يعني كل موطأ من الكتب دي بيختلف عن الاخر في عدد الاحاديث وفي الاسنادات وفي غيرها.
طب ناخد بمين؟ ما تعرفش. يعني أملى ملك أوطى أملى الموطأ على أكثر من 20 شخصا في أوقات مختلفة، وكل منهم كتب نسخة في الموطأ مختلفة عن غيره، وكل منهم كتب ما قال أنه سمعه من مالك، وبعضهم أملى ما سمعه من مالك على غيره مثل يحيى بن يحيى. ويعني واحد أننا أمام رجل يتكلم من ذاكرته أمام عدة أشخاص مختلفين في سنوات مختلفة، وكل واحد منهم يكتب ما يقول أنه سمعه عن مالك إلى آخره، وكلهم يختلفوا عن الآخر. أشهر نسخ الموطأ رواية محمد بن حسن الشيباني ويحيى بن يحيى وكذا إلى آخره، وراك موطأ بن وهب الفهري وابن القاسم ومعنى بن عيسى والقعنبي والتنيسي ويحيى بن بكير المصري وسعيد بن مش عارف إيه إلى آخر الكلام ده. شيء مهم جدا بقى إن الأستاذ مالك بيقول لك مالك عنده السلسلة الذهبية. ده يا جماعة اللي هم الجهلاء بتوع علماء الحديث، يقول لك مالك عنده سلسلة ذهبية. ايه هي السلسلة الذهبية؟ يقول لك اللي هو روى مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر، دي سلسلة ذهبية. على فكرة نافع اللي هو مولى عبد الله بن عمر مات سنة 95. حين مات كان مالك عنده سنتين، أن مالك مولود 93. فإزاي أيها السادة عيل عنده سنتين لسه في اللفة وبيرضع مثلا يروح يروي عن نافع؟ حاجة تانية إن أحاديث كثيرة جدا في يرويها مالك ينسبها لابن شهاب الزهري. ابن شهاب الزهري مولود سنة 85 وراح على دمشق في حدود سنة 80 ومات سنة 124، بينما مالك مولود سنة 93 بعد أن غادر ابن شهاب الزهري المدينة ب 13 سنة، ولم يفارق مالك المدينة ومات بها سنة 179، وابن شهاب لم يأتي مطلقا للمدينة. إذا بالتالي إن الأستاذ مالك لم يرى ولم يقابل ابن شهاب الزهري على الإطلاق، ومع ذلك أحاديث كثيرة بيقول لك مالك وحدثني ابن شهاب الزهري، بل أكتر من كده أحاديث يقول لك يعني وروى ابن شهاب الزهري أن النبي قال. الله، طب إذا كان ابن شهاب الزهري مولود 85 هجرية، يعني بعد موت النبي ب 48 سنة، إزاي يروي على النبي؟ أنا بستعجب الناس اللي هم بيمدحوا في موطأ مالك وبيقولوا عنه الكلام ده، وإنه هو الكتاب اللي كذا، وإنه هو مش عارف إيه. ما حدش منهم عمل بحث عن موطأ مالك وطلع فيه الاختلافات اللي موجودة بين النسخ دي والنسخ دي والنسخ دي. بلاش كده، مش حد منهم قرأ حتى نسخة ابن الحسن الشيباني وشاف الاختلافات اللي موجودة في الروايات. ده يا أخي ده جايب باب كامل عن الذي يلمسه الذكر، ذكر هو العضو الذكري للرجل، يعني طبعا مش بتكلم عن الأنثى، هل ينقض وضوءه أم لا؟ أحاديث يقول لك ينقض الوضوء، وأحاديث بنفس الصفحة تقول لك لا ينقض الوضوء. طب إزاي؟ هو ده بقى موطأ مالك، هو أستاذ من جاء بعده في الاختلاف وفي الهجس. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم العظات القرانيه وفي قناه اهل القران وفي موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير واللايك، وعليكم السلام.